السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم معايا في هاد la vidéo الجديدة. اليوم البنات، شحال من وحده قالت لينا اولا قالت ليا: عافاك عافاك زيدي نقصي لينا باش نزعمو ناخذوا les packs. الله يحسن العوان، الانسان كي في رمضان كتكون شوية القضية مزيره، mais الحمد لله، اللهم لك الحمد، الناس خداو والصراحة طلع عجبتهم السلعة ديالي وجربوا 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 مرة ما جوج. donc البنات، اليوم بغيت نقول لكم بانني غادي نزيد نقص لكم من les produits ديال cosmétiques. غادي ندير لكم اثمنه خطيرة بزاف وزوينه وغادي تعجبكم. donc بالنسبة les packs، انا غنوريكم شنو كاين، حتى les parfums ديال سفير ها هما. غنوريكم شنو هما les parfums اللي كاينين و شنو غندير معاكم في هرس دقدق. الله يخلف على سميتها مليكه، هرس دقدق. donc البنات، بالنسبة la gamme ديال، ها نتوما باش تعرفوني، راه هي اللي كنستعمل لوجهي. ها هما الصابونات ديالي، شفتوهم؟ هاي هذه راه déjà درتها، normalement كتكون كبيره. ها هي البنات، فيها شوفوا قشور الليمون، الزعفران الحر واللبان. هذه فيها العرقسوس والعسل الحر. هذه كذلك حتى هي عرقسوس، شوفوا قديداش، هذه كيغسل بها راجلي. وهذه البنات خطيرة ديال ال fleur ديال ال vitamine C، خطيرة خطيرة بزاف وصفات ليا وجهي. donc كاين le pack اللي فيه صابونه وال sérum. ال sérum على حسب، الا كانوا فيك les taches بزاف فغادي تحتاجي السيروم ديال عرق السوس. بغيتي الكولاجين و l'éclat غديري ديال لبان الذكر اولا ديال la vitamine C. بغيتي الترطيب وداك الشيء غديري le sérum royal اللي فيه الزعفران الحر. تفاهمنا البنات؟ حتى دابا راه حنا مفاهمين. donc كاين le pack فيه سيروم وفيه هذا ال crème de nuit وفيه الصابونه وفيه le masque. هاو هاد الماسك البنات، راه خطير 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 لواحد الدرجة ما كتصورش، وكيتبان لكم الفرق من الاستعمال الاول. ارسول الله، من الاستعمال الاول كيبان لكم الفرق. بلاتي نجيبو، ها هو، من الاستعمال الاول البنات كيبان لكم الفرق. ما يمكنش البنات، ما يمكنش شحال واعر في تبييض البشرة وتفتيح البشره، surtout اللي عندها الكلف والبقع الداكنة وعيات في هاد رمضان. الا بغيتي البنات l'éclat وتكوني هك تديري نهار العيد ان شاء الله ويلاحظوا ناسك وصحاباتك وكل شيء يلاحظ الفرق، بغيتي تزيدي البقع نيت نيت ديال الحبوب وداك الشيء، كتخص تعملي هاد الصابونيه. الله، هادي البنات كديروها chaque jour بالليل. السيمانة الاولى غادي تشوفي واحد الفرق شاسع. والاثمنه البنات كي قلت لكم هرس دق دق. مرحبا بكم، تواصلوا معايا غير في الواتساب على الرقم 06 63 28 05 37. راه غندير لكم اثمنه واعرة بزاف. بالنسبة اللي بغات شي تقشير و gommage هكا، فكنصحك بهاد le gommage هذا. هانتوما هذا البنات واعر بزاف، شوفوا، شفتوا؟ ها هو الزعفران الحر، فيها البنات العسل، الزعفران الحر والكركم، خطير، وال vitamine E، وفيه حتى l'acide ال glycolique acide. كديروها البنات منو ماسك، ومن بعد كديروا le gommage ديالكم بطريقة اللي هي عاديه. واعر، كيخلي البشرة surtout قبل المكياج نهار العيد، ما نقولش لك لا. ندوزو لهذا le sérum ديال الكولاجين، هو هذا، هذا هو اللي كنستعمل. وهذا غادي ندوزو البنات tout ce qui est parfum. كاينه البنات التشقيقه ديال الشعر زويته، فيها شي 13 العشبه، الزيت ديال العشبه اللي تينبتوا الشعر كيعمروا الخلفات. هذاك سيروم، ماشي سيروم، تشقيقه ديال الشعر. وكاين le sérum اللي شعرها البنات هكا الشمس تشرقو، حاشف ليها بكثرة الصباغه، كنصحك بهذا le sérum هذا. اقسم بالله بنات خداوه، قالوا لي ما يمكنش، ما يمكنش شحال رطب ليهم شعرهم لواحد الدرجة ما كتصورش، ما كانوش متوقعين كاع هاد النتيجه. وكيكون البنات parfumé. يعني بالبارفان اللي بغيتي. كاينه البنات هاد le spray هذا اللي ما كيخطانيش، هذا البنات كتسوطو في كتبشبش هكا في الفراغات ديال شعركم يوميا قبل ما تنعسي، ومشتي شعرك وماسي شي شوية وردي عليا الخبار. واعر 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 بزاف بزاف. كاينه هذا الكريم ديال la vitamine C حتى هي كاينه، هي اللي دايرة دابا البشرة ديالي. كاينه كاين السيروم، ماشي سيروم هذا، سميتو مسك الطهارة. عرفتي البنات هذا الله فيه ريحه المسك ديال الطهارة، عرفتي الريحة كتبقى فيكم يومين، واعر بحال هكا. تقدروا ديروا مورا ودنيكم هكا غير في الدار، ريحه النقا ريحه النقا. ولكن هذا متخصص في les parties intimes. كاينه البنات مخمريه ديال العود، مخمريه liquide اللي كتجيب على هذا الشكل هكا هكا دايرة المخمريه البنات، ها شفتوها كتكون بحال ما هكا. ها نتوما كديروا هكا شوية مورا ودنيكم وشوية في هذا الوسط فين كيكونوا النبضات، وكديروها هنايا هكا. شوفوا واعر واعرة الله، عرفتي ريحه العود. وراه دايوغ راه البنات شوفوا بالله عليكم البنات اللي شراو من عندي، عافاكم commentيو ليا وقولوا لي الراي ديالكم الصريح في les commentaires. راه الناس ملي كيشوفوا les commentaires حاجة اخرى، كاين الناس اللي كيتفرجوا ما كيشجعوش بال like ديالهم اولا غير commentaire. راه سوا حق الله راه كنقلع من وقتي وكنتعذب وشحال من حاجة كنديرها باش انني كنصاوب لكم les vidéos. وكاين هذا ال crème intime، هذا البنات اللي عندها سويداد في المنطقة الحساسة، هذا انا دايرة بمسك الطهارة، وممكن دير لك اي ريحه بغيتي فيه، الروح بلا l'alcool كنديرها ماشي مشكل. وكاينه la poudre، ها هي يا لالا la poudre اللي سولاتني عليها شحال من وحده، قالت لي شنو بقيتيش كديريها؟ لا كنديرها، ها هي هذه البنات. بحال دابا كنشدو les aisselles اولا تحت الابطين، كديروا بحال ما هكا وكديروا بحال ما هكا البلاصة اللي كتعرق دابا مع العرق، ها نتوما هكا، ها هكا ريحه فنه، حيت كتكون مخدومة بالروح ديال البارفان، واعرة وفيها واحد المادة اللي كتصفي البلايص اللي كحل. حتى في هذه البلاصة هذه اللي عندنا حنا العيالات ممكن ديروها في ال partie intime ماشي مشكل. كاينه حاجة اخرى اللي هي ال crème éclaircissante ديال le corps، وانا هي اللي كنستعمل يديا. ولا عقلتو واحد الحرقات كانوا عندي هنايا، ها هما دابا راه مع هاد الضو تيزيدوا يبانوا مغلوقين، راه ما مغلوقينش نهائيا. استعملت لهم غير هاد la crème هادي، حيدات ليا ديك الحرقة وديك الكحوله. هادي البنات كتستعملوها le corps ديالكم كامل، كتبيض البنات العنق الرجلين اليدين. تهلاي ليا في الرجيلات، دابا راه غنلبسوا الصنيدلات ان شاء الله ما بقى والو. وكاين ال Benetint اللي هو هذا، كاين البنات السائل و الجامد، حتى المخماريه كاينه السائلة والجامده. ها هي الجامدة نوريها لكم كيفاش كتكون، comme ça تكونوا كتديو فكرة اللي هي كاملة مكموله. ها نتوما هذه هي المخماريه الجامدة، هي هذه هكا كديروا لها بحال ما هكا، وكديروا مورا ودنيكم هكا، وتضربوا بها حتى هكا، وتضربوا شعركم. لا هي ولا المخماريه السائلة، كتضربوا شعركم، ريحه كتبقى سيمانه في الشعر. وكاين ال Benetint اللي هو طبيعي وما كيخليش ديك البقعة. ها نتوما انا نخليه هكا، بلاتي ندير لكم هنا. شوف باقي عندي من ول البارح، واخا غسلت الماعن وكل شيء، انا غنخليه قدامكم وغادي نديرو. ها شفتوا ماسيو غير مزيان، ما كتبقى لا بقعة لا حتى شي حاجة. ها هو الاخر، شوفوا شفتوا، ها و la couleur زوينة. ديروا في حنت فيها البنات زيت اللوز باش مخدوم، ما عندكم لاش تخافوا نهائيا، غير زعما على الشمس وعلى هذا راه ما عندكم لاش تخافوا كاع. وحاجه اخرى كيعطي واحد الترطيب. وبالنسبة اللي كتخاف من الاشعة ديال الشمس ما عندكم لاش تخافي كاع. البنات داروه في هذا، في قولوا لي نتوما في la piscine. وكاينه فينا هي الشيته باش نوريكم كيفاش كيتدار. هذا البنات صابونيه ديال الحجبان. كاينه البنات السيروم ديال l'anti-cernes، وكاينه سيروم ديال الشفار. كيكتف الشفار. سيروم هذا مختص غير في الشفار، كدير قريعه هكا قداكا حيت قادرية داكشي علاش. وهذا البنات منه كتماكيو به ملي كتكملوا الماكياج تمشطوا حجبانكم. دابا راه معروفة صابونيه ديال الحجبان اللي كتفيكسي الحجبان في الاخر ديال الماكياج، ومنها كتغدي الحاجب ديالك لان فيها القرنفل وزيت الخروع. كديروا بحال ماكا وكتمشطوا الحاجب ديالكم. والله الا انا من نهار درتو في الاول رمضان عرفتي دغيا ناضوا ليا حجباني دغيا دغيا، حيتاش فيها القرنفل وفيها زيت الخروع وال vitamine E. عرفتي ريحه القرنفل عاطيه فيه. ها هو كيمشط لك حجبانك، ما كتحتاجي لا قلم لا حتى شي حاجة اللي غادي تشتت لك حجبانك. واخيرا هادو les deux parfums ديالي الاخرانيين، شي حاجة واو، ما عرفتش كيبان لكم هكا، كيبان لكم ياك؟ شي حاجة واو. هذا البنات هذا انا نوريكم بلاتي. هذا البنات ثقيل شوية على هذا، درت واحد ثقيل وواحد خفيف باش نرضي جميع الاذواق. هذا poudré، هذا البنات صيفي و poudré. المهم اللي بغات البنات مرحبا والف مرحبا. الاثمنه جد مناسبة، كي قلت لكم راه غندير لكم تخفيض خطير جدا. وهذه تقيقله شي شوية، ولكن انا الريح كنديرهم sucré. ندوزو دابا les parfums ديال سفير. بلاتي نجي هكا باش يبان لكم مزيان، je pense هكا مزيان. donc les parfums ديال سفير كاينين الاشكال والانواع، وانتم شوفوا اللي زعما اللي نتوما كتبغيو. بحال دابا اللي كاينه اللي كتبغي Black Opium، ما كيبانش لكم ياك؟ نطلع هكا شوية. كاينه البنات Black Opium، كاينه La Vie est Belle، كاينه Chanel Gabrielle، كاينه Sì Armani، كاينه Libre، كاينه The One، كاينه Alien، كاينه Scandal، كاينه J'adore Dior، كاينه Narciso اللي هي الكحله، كاينه Si Intense، كاينه Good Girl. شنو اخر كنقول لكم كاع اللي كاينين. كاينه Good Girl، كاينه الله يفكرنا في الشهاده، كاينه Coco Mademoiselle. المهم كاين le choix، اللي بغات تواصل معايا غندير لكم الثمن نقص من الثمن اللي كنت دايرة لكم، لانه طلبوني البنات بزاف قالوا لي عافاك زورا ديري لنا شي ثمن اللي ناخذ فيه ال quantité. donc هاد الثمن هذا اللي غندير لكم تنشجعكم انكم تاخذوا 3 الفوق، لان ملي كتاخذوا 3 الفوق كيزيد يتنقص الثمن. دابا البنات هادو في tout à 100 francs، فحنا عندنا هنا في الرباط ب 180 200 درهم على حسب. وكاينين البنات كنوصيكم ما تاخذوش المزورين، المزورين راه كاينين في المغرب وكيتباعوا بنفس الثمن، وتا كتمشي للدار وترشيهم وكتصدقي مقولبه. انا هادو البنات كنجيبهم من l'Espagne، وراه شوفوا البنات اللي مجربينهم عافاكم كومونطيو ليا وقولوا ليا واش فعلا les parfums ديالي لقيتوهم بحال دايرة l'original. بحال دابا Black Opium، اقسم بالله العلي العظيم هاد العواشر هاد les parfums كلهما بحال دايرة l'original، ما تفرقيش بيناتهم نهائيا، كيبقاو في الحوايج حتى كتصبنوهم. شي حاجة زوينة بزاف. ودابا هذه هي la vidéo، كنحاول نديرها قصيرة باش ما تملوش منها وتستافدوا دغيا دغيا. يلا كنبغيكم بزاف، مرحبا بكم في الرقم اللي غنخلي لكم في la barre d'infos، تواصلوا معايا قبل النفاذ، راه ما بقاتش quantité كثيرة، وحتى les gammes ديال ال cosmétique ما بقاش شي حاجة كثيرة، لان كاع l'emballage اللي كان عندي عمر. وهذا اللهم لك الحمد، الحمد لله والشكر لله تعالى. هادشي اللي كاين، تواصلوا معايا. تهلاي يا اختي في راسك وبيضي ليا البشرة ديالك وتهلاي في راسك، لان صراحة الله رمضان كيدي لنا واحد الجهد كبير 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 بزاف، ولكن الحمد لله كلشي كاين، كلشي موجود، واثمنه جد جد مناسبة. يلا كنبغيكم بزاف. هاد la vidéo والله ما كنت غنديرها، ولكن طلبوني بنات قالوا لنا زيدي نقصي لينا، وانا هنا زدت نقصت لكم. غير تواصلوا معايا وان شاء الله ما يكون غير الخير. يلا بسلامه عليكم.